ترى قرصك شوام باشا جب من سقي کوئی ترى قرصك شوام باشا جب منزلت يا بمشنين منزلت يا بمشنين حضرت محمد مصطفى رحمة للعالمين حضرت محمد مصطفى سرور دنيا ودين حضرت محمد مصطفى جنب ما شروع فاكت رب بینم با خدا جنب ما شروع فاکت رب بینم با خدا عید گردد یوم دین عید گردد یوم دین حضرت محمد مصطفى رحمة للعالمين رحمة للعالمين حضرت وسالت محمد المصطفى رحمة للعالمين حضرت المصطفى سرور الدنيا والدين حضرت محمد